سوري. النهارده باذن الله هنتكلم في تالت حلقه من منكش عن عقد الخواجه. النهارده عقد الخواجه هي حاجه من مئات العادات السيئه اللي خدناها من الغرب، بس احنا عقد الخواجه دي بالنسبه لنا عقده في الحتت الوحشه بس، يعني احنا ما بناخدش حلو خالص. اللي حصل لقطه كده من سنه او من سنتين، الناس طلعت بره قالت، ناس كتير فشخ طلعت بره قالت احنا ملحدين. ليه يا عم الناس ملحد مش مقتنع مش انت دعوه، خلاص جميل. المشكله مش في الناس دي خالص، المشكله في الناس اللي عندنا اللي طلعت قلدت وايدت الموضوع ده. اللي حصل الناس كلها غيرت البايو بتاعها، كله بقى احمد محمد مش عارف احمد عبد العظيم 20 سنه ملحد، مش عارف السي في بتاعي في الاخر ملحد، مش عارف كل حاجه فيها ملحد، تمام؟ فتقعد تتكلم معاه ليه يا ابني مش عارف ايه، طب انت قريت قران؟ يقول لك لا والله ما قريتش. طب انت عارف حاجه؟ طب قريت احاديث؟ لا والله ما قريتش. طب قريت حاجه عن دينك؟ لا والله ما قريت. وانت بتتكلم ليه يا ابني؟ يقول لك لا اصل انا اقول لك حاجه، انا كنت قاعد في يوم من الايام في راس البر من المغرب للفجر، لقيت الشمس نازله جوه البحر، طلعت تاني الفجر مش مبلول. تيجي تفسر لي ده بايه بقى؟ يقول لك انت راجل متخلف. خلاص قسما بالله في ناس فعلا ردت عليا ساعتها لما سالتها في الموضوع ده اغبى من كده. دول ممكن يعني مش يعبدوا البقر، دول ممكن يعبدوا الحلل عادي خالص، مش اي مشكله خالص. تاني لقطه معانا في عقد الخواجه هي الازياء. الازياء البنات طلعت فجاه برضو، يعني الموضه دي من زمان جدا، بس الازياء اليومين دول بره بقى فيها عري كتير. فالبنات طلعت لا انا لا حرام، ما اعملش كده. الله يفتح عليك يا شيخ الحمد لله. لا بس انا الفيزون مش حرام، والجيبه الميلتون مش حرام، والباديهات مش حرام، وناس تقول لك حاجات تانية مش حرام. ماشي عديها بقى يا شريف، عديها، مش هنتكلم في الحته دي في الازياء. من حته الازياء هتكلم عن الفميصه. الفميصه هو كائن غريب. يعني انا واحد بتكلم اهوت ما اعرفش اوصفه للناس، يعني لو انت مش عارفه انا ما اعرفش اوصفه له، بس هعمله لك بتجربه بسيطه كده. احنا هندي لك طابور عرض مكون من 3 اشخاص. العين البشريه عندك هتفهم الشخص ده ايه وده ايه وده ايه، حلو؟ هتبص للبنت راجل عدي، ست عدي، ده هتبص في اول واحد كده، اول وهله هتقول راجل، هتبص تحت هتقول ست، تالت وهله كله على بعض تقول انقسام اميبي. هو في حاجه غريبه، يعني هو كائن مش طبيعي. انا مش هتكلم عن العيال دي اكتر من كده. العيال دي مسخ فعلا حرفيا، يعني المناظر فعلا قذره. انا هنزل لهم صورتين بس وناسف لمشاعر المنظر. معانا وهي الاهم باذن الله. اجتمع الكونجرس الامريكي في يوم من الايام، يوم ما طلعلوش صبح. قرروا ان هم انهوا كل مشاكل العالم. دول العالم الثالث بيقبضوا بالدولار، الناس كلها بتاكل جاتوه وسون فامي وحاجات كده، خلاص. فلازم احنا بقى نحل المشكله الاخرانيه، المثليين. لازم نعتمد جواز الشواذ، حلو. اللي حصل ان امريكا بعد ما اعتمدته، احنا المفروض نسكت، يعني احنا المفروض الحاجات دي محرمه في ال3 اديان السماويه. بس اللي حصل ان في ناس روشه برضه طلعت روجت على الموضوع وطلعت دافعت عنهم برغم ديانتهم وبرغم كل حاجه، قال لك ده حريات ومش حريات وبتاع. في ناس ايدت كمان الموضوع دوت وقال لك لا ما انا دخل في امريكا ندخله مصر، خلاص هنمشي ورا العقول القذره دي، تمام، وندخله تحت الدار المصري، هنفرق شويه كده. الموضوع بيبدا بواحد راح فرح صاحبه، عجب واحد تاني بيرقص، واخد بالك، فقرر ان هو يروح ياخد نمره والده ويتقدم له. مين بقى اللي هيكتب القايمه؟ بلاش. مين اللي هيشرب التاني اول بق شربات؟ بلاش. مين اللي هيلبس الخاتم ومين اللي هيلبس لا مؤاخذه الدبله؟ بلاش. مين بقى مين اللي هيكتب له مؤخر الصداق لما تتطلق باذن الله وتقعد زي الوليه الحامل؟ مين اللي هياخد الفلوس؟ بلاش. مين اللي هيرضع؟ ايه الاشكال القذره دي؟ ايه ده انتوا جبتوا لنا منين يا جدعان؟ الحقيقه الناس كلها اتكلمت عن الموضوع ده، مش انا اول واحد اتكلم عليه، بس قال لك انت ليه بتاخد العادات الوحشه وتسيب العادات الحلوه؟ ليه بتاخد الالحاد والامثال والحاجات دي كلها وتسيب التجاره والصناعه والسياسه والحاجات دي؟ بس انا مش هتكلم في الحته دي، احنا عدينا المرحله دي ما شاء الله علينا يعني. انا هتكلم في النص الاولاني من السؤال، احنا ليه اصلا ناخد من بره وحش واحنا عندنا حلو كفايه؟ احنا ممكن نصدر، احنا عندنا فايض، ممكن نصدر فشل، ممكن نصدر كسل، ممكن نصدر قله عمل، ممكن نصدر اكتئاب، ممكن نصدر يأس، نصدر فساد، نصدر رشوه، نصدر ايه كمان؟ نصدر ممكن تعليم تحت السيء،
ممكن نصدر 60,000 تحت خط اليأس وتحت خط الفقر. ممكن نصدر امراض اكسكلوسيف على الارض المصريه نديها لهم، بعدين بقى نبعت لهم ايه؟ سياخ كفته يتغذوا عليها. تمام. ممكن نصدر لهم سيديهات، من فضلك سيديهاتك كلها معايا. ممكن نصدر لهم كمان ممكن نصدر لهم حاجات كتير قوي. ممكن نصدر لهم يمكن ان نصدر لهم المعونه والسكر والزيت حين الانتخابات، وان لم ينتخبوننا نصدر المتفجرات. احنا ممكن نصدر حاجات كتير قوي. احنا ممكن نصدر الطرشه. الحقيقه في الموضوع ان كل الكلام ده كان هزل، كل الكلام ده كان هزار. الحاجه الوحيده اللي ممكن نصدرها احنا ما عادش عندنا حاجه مصنعه في مصر، كله بقى ميد ان تشاينا. الحاجه الوحيده اللي بقت مصنعه في مصر دلوقتي هي لاي الشيشه والمبسة. السلام عليكم.